السلام عليكم البنات، ان شاء الله قاع تكونوا لاباس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد افضل الخلق وعلى اله وصحبه اجمعين. صباح الخير ولا مساء النور على حسب التوقيت اللي كنتوا تشوفوا فيه الفيديو تاع اليوم بزاف شباب ومتنوع وخاص بالامهات ولا المقبلين على الامومه. الفيديو تاع اليوم روتيني مع ولدي كيفاش يفوت. اول حاجه كنت درتها له الصباح هي دوشت له، وكونساي البنات اللي عندهم ولادهم هكا عندهم احمرار في المناطق الحساسه تاعهم، هاد البومات تاع بيبي زنك شابه بزاف، سيوها لهم من اول استعمال يروح لهم هذوك الالتهابات تاعهم. المهم هذه كان نصيحه. من بعد كنت لمت له الصاك تاعه، كنت ديته للطبيب باسكو كان يعاني من الكحه، وديجا الكحه ديجا هذه دوزيام فوا اللي قبضاته. الخطره الاولى ما نكذبش عليكم ما بغيتش ندير لها لي زونتيبيوتيك ولا ثم كنت ندير لها غير صوالح طبيعيه هكا، زيت زيتون في صدره ولا زيتون باش ياكل هكا باش يخفف عليه هذيك الكحه في الليل. من بعد ثاني عاود مرض لي، وهاد الخطره طولت فيه البنات على بها كان اوبليجي نديه نفوت عليه. مالا كنت لمت له الصاك تاعه هكا غير صوالح اللي يسحقهم نيسيسير. وكنت ديته هنايا كانوا نقاو له نيفه. كونساي البنات اللي يعانوا ولادهم من الكحه، اولا ما تخافيش نقي له نيفه في الدار. انا كنت صراحه نخاف، كنت باغيه نشوف زعما اوما نشوف الطبيب يدير قدامي هذيك العمليه باش انايا قلبي هكا يتزير نقدر نديرها. المهم كنت ديته، شافه الطبيب كان قال لي بلي ديجا راه عنده هكا صدره راه عامر، ثم اوبليجي ينيطواي له. من بعدها كان نيطوايا له البنات بزاف، عمليه واعره صراحه. قال لي كون خليتي الحاله في بديتها ونقيتي له ما غاديش يسوفري كيما دروك. هذوك التراكمات تاع هذوك الاوساخ هي اللي من بعد تصعب الطريقه تاع التنظيف. مالا قال لي دائما شري له هذاك السيروم صالي ونقي له نيفه دائما. هذه هي هنايا كنت نكوراجي فيه. شحال غادي البنات بكى بزاف بصح باذن الله ما غاديش نوصل الخطره الجايه حتى يتبلع نيفه كيما هاد الخطره. صاي كي نشوف بلي صدرها بدا يعمر نقي له، وعادي كي تكون في البدايه ما غاديش يسوفري كيما من بعد. وتاني ننصحكم البنات ما تعطوش ولادكم لي زونتيبيوتيك في هذه الفتره، خصوصا الرضع باسكو المناعه تاعهم تضعف ويولي اي مرض ياثر فيهم، ومع الوقت حتى الدواء وهذوك لي زونتيبيوتيك ما يوليش يخدموا فيهم. ما خلو المناعه تاعهم تقاوم. سبحان الله ربي يعطينا مناعه بزاف عاليه سيرسو للصغار. ما خلو اي حاجه تصادفهم يكون العلاج اخر حل. المهم هنايا كان يدير له ماساج في صدره بعد ما كان دار له نظف له نيفه من الجهتين. بدا يدير له هذا الماساج. هذا الماساج كي شغل يطلع له هذاك يديجاجي هذاك الوسخ عن طريق فمه. المهم الماساج قال لي انتردي ما ديري لهش في الدار، بصح هذاك التنظيف تنجمي تنيطواي له في الدار. هذه هي غادي طبوزي بزاف. بعد ما كان فوت هذيك لوبيراسيون كاع، كنت ديته لعبته وفوش عليه وضحكته. ومن الافضل البنات تدي معاك سيرفيات هكا باش تمسحي له هذاك الوسخ اللي خرجه وكاع حاشاكم. اوبليجي تدي معاك هكا دي سيرفيات يكونوا رطبين باش تمسحي له. وثاني من الافضل قبل هاد العمليه خاص ما يكونش كالي بزاف، خاص زعما يكون راضع ولا ديجا راه كالي في 3 سوايع ولا ساعتين على الاقل هكا باش المهم هذه كنصيحه. كاين دي بيدياتر يديروا هاد العمليه حاجه عاديه نورمال. كما قلت لكم بعد ما كنت فوتت عليه وكل شيء بعد لعبته ونسى وكل شيء كي شغل حاجه ما صراتش الحمد لله. فات هاد الخطوه كنت خايفه عليه بزاف، كان يغيظني مسكين سيرتو في الليل تبلع عليه ما ينجمش يريسبيري ويقعد يكح. على بها كان اوبليجي نقوله. ولا كنت وصلت حتى للنقطه من هذا الفيديو ما تنساوش ديروا ابوني وديروا لي جيم هكا باش اليوتيوب يولي
يقترح القناة نتاعي لناس اخرين هكا باش يزيدوا مشاهدين ان شاء الله وتكبر العائلة تاعنا. هذه هي. ولا كاش حاجة عندكم نصيحة باش تنصحوني بها بالنسبة للأمهات اللي ديجا فايت عليهم هاد التجربة، نصحوني أنا ماذا بيا. من بعدها كنا خرجنا بكري سما ما فطرناش الصباح، كنا رحنا فطرنا برا وفطر ثاني طبوزي لخاطش الصباح كنت رد حسها هذا مكان. وهذه هي. وهذا المقطع صراحةً من نهار واحد آخر. هنايا كان يحاول يحبو. صراحةً أنا ولدي راه عنده تقريبًا دروك عنده 8 mois، مازال ما حباش مازال ما نورش السنين. كي سقسيت الطبيب قال لي حاجة عادية ما تعجليش عليه. كل حاجة في وقتها تجي مليحة. قال لي مادام ما ديباساش العام ثم راه في حالة عادية نورمال وسي با لا بين دير أي حاجة سواء حاجة طبيعية ولا حاجة تاع أدوية. قال لي نورمال كي تحسي باللي البيبي تاعك راه صح سيفري متأخر على بزاف صوالح وما راش يتبع مراحل التطور تاعه العادية تما يكون اوبليجي تشوفي طبيب ولا ابار سا نورمال. عادي زعما. هذه هي الحاجة اللي نوصيكم تاني عليها، شربوهم بزاف الماء هاد الفترة. كيما حنا الكور تاعنا راه يحتاج بزاف الماء، ميم هما الكور تاعهم يسحق الماء سما اوبليجي نشربوهم الماء دايما. كيما تعرفوا هما صغار ما غاديش يطلبوا عليها سما دايما تفكري كل ما تبغي تشربي الماء ولا كل ما المهم ديري له وقت وشربيه دايما الماء. ومن الافضل كيما نقولوا الماء يكون معدني ولا غلوا لهم الماء. هذه هي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بغيت نشارك معكم هكا نصائح وصوالح باش ما طيحوش في الصوالح اللي طحت فيهم انايا. وربي يحفظ لنا جميع اولادنا ان شاء الله وترزق كل محروم. هنا يكون وصلنا لنهايه الفيديو ان شاء الله يا رب يكون عجبكم. نتلاقوا ان شاء الله في فيديو اخر. في امان الله، مع السلامه.